واش عارف منين جا التاريخ ديال المغرب؟ الحضارة والمقاومة وهويه العمر ديالها الاف السنين. من بعد المرحلة ديال الامازيغ جا حدث غادي يبدل التاريخ ديال المغرب كامل. عقل على هذا التاريخ مزيان، 789 ميلاديه. دخل المغرب راجل سميتو دريس الاول. ما كانش غير عالم دين، كان مؤسس اول دولة اسلامية مستقلة في المغرب. فوق هذه الارض هذه تاسست دولة ما كانتش تابعه لا للشرق ولا للغرب، وهنا تولدت مدينة غتولي من اهم المدن في العالم الاسلامي واللي هي فاس. راهم هنا تيقولوا ديك فاس حاكمه العالم، راه ماشي معقودة والمسائل. فاس ماشي غير مدينه، كانت مركز علم، تجارة وحضاره. المغرب من ذاك الوقت بدا كيبني القرار ديالو بيدو، ماشي تابع، بل قائد في الشمال الافريقي. وهذه غير البدايه، تبع السلسلة باش تعرف كاع الاسرار ديال بلادنا.